الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعد الكحة من الأمور المزعجة التي نتعرض لها نتيجة الإصابة بالبرد أو الزكام أو التعرض إلى أي مرض من أمراض الصدر والجهاز التنفسي، حيث تعد الكحة بمثابة رد فعل طبيعي للجسم من أجل التخلص من الأجسام الغريبة التي تعلق في الجهاز التنفسي. يمكننا علاج السعال أو الكحة من خلال تناول مشروبات عشبية وأعشاب ووصفات أخرى. تابع معي الفيديو للأخير، وكل هذه الوصفات ناجحة بفضل الله تعالى. فقط نختار أي وصفة من بين هذه الوصفات حسب ما يناسبنا وحسب المكونات المتوفرة في البيت. أول عشبة مفيدة وفعالة. أولا لدينا الزعتر وليس الزعترة، من بين أهم وأفضل الأعشاب الطبيعية التي تستخدم في علاج السعال، وخاصة السعال الديكي. نأخذ ملعقة طعام كبيرة من الزعتر، يكون مغسول من قبل، ونضع عليه الماء المغلي مباشرة، ونتركه لينقع، بحيث نقوم بتغطية الإناء حتى لا تتطاير الزيوت الفعالة الموجودة في الزعتر. نغطي الفنجان جيدا ونتركه لينقع لمدة 10 دقائق، وبعدها نتناول المشروب دافئ بعد وجبة الغداء وقبل النوم مباشرة، مع التحلية إذا كان عسل النحل متوفر، ووضع بعض القطرات من عصير الليمون لهذا المشروب. طبعا نقوم بتصفيته بعد النقع، ثم نتناول هذا المشروب. مفيد جدا قلت لعلاج أو التخلص من مشكلة الكحة. غير متوفر عندك الزعتر، نقوم بتحضير الوصفة الثانية والمتمثلة في جذور عرق السوس. جذور عرق السوس أو عرق السوس يعمل على تهدئة الكحة بشكل كبير جدا، حيث نأخذ ملعقة شاي صغيرة قلت من جذور العرق السوس، يكون مطحون من الأفضل، ونضع عليها كذلك الماء المغلي ونتركه لينقع كذلك مع إحكام إغلاق الإناء أو الفنجان، ونتركه لمدة 10 دقائق، وبعدها نقوم بتحليته بالعسل إن توفر أو سكر النبات، ونأخذ هذا المشروب ليلا قبل النوم. ممتاز لعلاج الكحة وتهدئة السعال. الوصفة الثالثة هي الزنجبيل. نحتاج للزنجبيل ملعقة شاي صغيرة من الزنجبيل، ونضيف عليها كذلك الماء المغلي وننقعها لمدة 10 دقائق، وبعدها طبعا يحلى بالعسل أو سكر النبات، ونأخذ هذا المشروب قبل النوم. فالزنجبيل يعتبر من الأعشاب التي لها الكثير من الخواص المفيدة جدا للجسم، كما يعد من مضادات الهستامين والذي يعمل على تقليل الكحة. وطبعا يمكن كذلك إعداد هذا المشروب بشرائح الزنجبيل الطازج، ويفضل تحليته بعسل النحل. غير متوفر عندك زنجبيل، كذلك يمكن استخدام وصفة بالنعناع الطازج أو المجفف، لأن النعناع يحتوي على نسبة كبيرة من مضادات البكتيريا، ويمكن تحليته بالعسل أو بسكر النبات. كذلك لدينا وصفة رائعة جدا نحتاج فيها إلى اليانسون معروف لدى الجميع. اليانسون طبعا هو من المشروبات الدارجة جدا في علاج الكحة، حيث نأخذ ملعقة طعام كبيرة من اليانسون ونضيف عليها كذلك الماء المغلي مباشرة،
ونغلق طبعا حتى لا تتضاير الزيوت المفيدة في اليانسون، ونتركه لكي ينقع لمدة 10 دقائق ثم نصفيه ونأخذ هذا المشروب طبعا بعد تحليته بالعسل أو سكر النبات ليلا قبل النوم. مفيد جدا لعلاج السعال. هذه المشروبات لا أنصح بها للحوامل، ولكن لدينا بعض الوصفات الأخرى. نحتاج في هذه الوصفة إلى الثوم. هنا نقوم بطهي الثوم على البخار، حوالي 8 فصوص من الثوم نقوم بطهوها على البخار، ثم نقوم بهرس الثوم جيدا. يهرس الثوم جيدا بهذه الطريقة. ثم نضع على الثوم زيت الزيتون. يفضل هنا أن يكون زيت زيتون بكر. نضيف 2 ملاعق طعام كبيرة من زيت الزيتون ونخلط جيدا. يمكن إضافة ملعقة طعام كبيرة من عسل النحل إذا توفر أو دبس التمر. نقوم بمزج المكونات جيدا، الثوم مع زيت الزيتون. قلت يمكن إضافة عسل النحل لهذه الوصفة. ونأخذ ملعقة شاي صغيرة من هذه الوصفة، الثوم مع زيت الزيتون صباحا. يفضل أن يكون على الريق وقبل وجبة الغداء وقبل النوم، بمعنى 3 مرات في اليوم نأخذ هذه الوصفة. هذه الوصفة يمكن للحوامل أخذها وللمرضعات كذلك، وكذلك بالنسبة للأطفال الصغار من عمر 10 سنوات فما فوق يمكن أخذ هذه الوصفة وبكل أمان. بالنسبة لسن 5 سنوات يمكن أخذ مشروب اليانسون مع دهن الصدر بزيت الزيتون، مع زيت الزيتون يكون دافئ بالنسبة للأطفال الصغار. كذلك بالنسبة للسعال عند الرضع أنصح بدهن الصدر ليلا قبل النوم بزيت زيتون يكون دافئ، وتغطية الصدر بقطن طبي. وكذلك أخذ مشروب اليانسون، ولكن أنصح بأخذ ربع ملعقة شاي صغيرة من اليانسون في كأس من الماء المغلي، وبعدها نقوم بإعطاء الرضيع مشروب اليانسون قلت مع دهن الصدر بزيت الزيتون يكون دافئ، ويجب تغطيته بالقطن الطبي. كذلك لدينا وصفة رائعة ربما تكون محببة لدى الأطفال، هي وصفة الحلاوة الطحينية أو الحلاوة التركية أو الحلاوة العربية. نأخذ ملعقة طعام منها، ثم نضع عليها 2 ملاعق طعام كبيرة من زيت الزيتون، ملعقة طعام كبيرة من الحلاوة. يمكن استخدام الطحينة بدل الحلاوة، نأخذ حلاوة طحينية، نأخذ الطحينة ممتازة كذلك. ونخلط المكونات جيدا مع بعضها البعض إلى أن تذوب الحلاوة العربية أو بما تسمى الحلاوة التركية نهائيا بهذا الشكل. ثم نأخذ من هذه الوصفة ملعقة شاي صغيرة كل ساعتين. بالنسبة لهذه الوصفة كل ساعتين ملعقة شاي صغيرة من الحلاوة الشامية أو العربية،
وزيت الزيتون قلت كل ساعتين ملعقة شاي صغيرة بالنسبة للأطفال الصغار والحوامل والمرضعات، وللجميع آمنة هذه الوصفة وليست لها أي أعراض جانبية. كذلك قلت الحلاوة أو الطحينة يمكن استخدامها، فهي علاج فعال وقوي لمشكلة الكحة المزمنة، وخاصة عن طريق خلطها بعسل النحل وتناولها يوميا. هي تخلص الجهاز التنفسي من كل المشاكل المرتبطة به، وكذلك تعالج مشكلة السعال والكحة الشديدة وكذلك نزلات البرد، وتعمل على تنشيط الجسم وتمده بالطاقة التي تمنحه الدفء، وكذلك تعالج الالتهابات الرئوية وتزيد من مناعة الجسم. ممتازة الطحينة مع قلت عسل النحل خاصة للأطفال الصغار، وتعالج ضيق التنفس. كذلك هي تعمل على طرد البلغم وتخفف من السعال وتعمل على علاج الربو. وكذلك بالقناة توجد وصفات أخرى بالبصل وتم تجربتها من قبل، وكذلك اللفت وصفات ممتازة طبيعية آمنة وليست لها أي أعراض جانبية. بالنسبة لكل هذه الوصفات من أول 3 أيام سيتم الشفاء بحول الله تعالى. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.